حقيقي مش محتاج اقول لكم كمية العظمة اللي انتوا عاملينها. تيجي اصدمك في 111 تصميم اتبعتوا من 75 ديزاينر. لك ان تتخيل ان من وسط ال 75 ديزاينر دول فيهم 16 ديزاينر يستحقوا ياخدوا مركز اول، وان من وسط ال 75 ديزاينر دول في حوالي 60 ديزاينر عاملين تصميمات تحفة تستاهل تطلع في حلقة النهاردة. وزي ما انت عارف يا صديقي العزيز ان احنا بس بناخده 9، فهو اوريدي ال9 اللي احنا هناخدوهم النهاردة دول يستحقوا كلهم مركز اول. يعني انا هوريك العظمة، استنى ما تستعجلش عشان في خبر مهم هقول لك عليه دلوقتي. انا النهاردة حلقة النهاردة واو، كلمة واو دي قليلة حرفيا. وفي خبر جامد جدا احنا كلنا مستنيينه تقريبا من شهر 5 لشهر، احنا دلوقتي في تقريبا في نص 7، يعني من 2.5 شهر تقريبا، وهو التحدي السنوي لاستشارة التصميمات. ايه ده يا ابو حميد انت مش قلت في شهر 9؟ مش عايزك تستعجل خالص، لان انا النهارده جاي اقول لك ان باب التسجيل فتح، لاننا هناخد 30 ديزاينر بس. فبناء على ده هتلاقي فيه تحت في الديسكريبشن لينك التسجيل، عايزك تنزل وتبص على الشروط والاحكام اللي في اول بيج كده في تمعن بالراحه. وبعد كده بعد ما تسجل ايميلك من فوق هتخش على التالي وتسجل بياناتك بقى بشكل كامل ان شاء الله، وهيتم التواصل ان شاء الله مع ال30 اللي هيتم اختيارهم في التحدي. وعشان ما اطولش عليك اكتر من كده، لو لسه اول مره تتفرج على استشاره التصميمات او على القناه بشكل عام، عايزك تنزل تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان تشوف كل الفيديوهات اللي جايه، وتروح تشوف الفيديوهات اللي فاتت، لان انا عامل تحدي كده ظريف مع المشاهدين ان انت لازم كل ما هتتفرج على فيديو هتطلع بمنفعه او هتستفاد بمعلومه ولو صغيره. فيعني شوف بقى التحدي ده، عايزك تقول لي في الكومنتات استفدت بايه، وربنا يوفقكم جميعا ان شاء الله. المهم عايزك تركز معايا جدا، كوبايه القهوه التمام، ويلا بينا يا فنان. والتصميم الاولاني معانا من عبد الوهاب حسين، وبجد يا عبد الوهاب انت ابهرتني بالتصميم بتاعك. التصميم بتاعك جاب من الاخر، تحس كده ان في عظمه. احنا بنتفرج على حاجه يعني موهبه حرفيا، مطلع عمل ابداعي بكل ما تحمله كلمه عمل ابداعي من معنى حرفيا. تعال نتفرج كده على التصميم الرائع اللي هو عامله هنا قسم لك المنتج ل3 شرايح بشكل تحفه جدا. بص التفاصيل، يعني كلمه اتفرج ديت هتكون قليله جدا. بص اصلا القطعه تحسها طبيعيه بشكل ما كده، يعني جميل جدا بجد. حقيقي بجد حبيت قوي التصميم بتاعك. برضو فكره التطاير للعناصر اللي انت ضايفها هنا، بلس السائل اللي طالع اصلا اوريدي من جوه بشكل حلو قوي قوي قوي. تحس كده ان هو ايه اوريدي يعني لافف حوالين الحاجه، والصوره طبيعيه جدا بجد تفاصيل حبيتها قوي. التي او في شكله تحفه قوي قوي قوي، باين فيه المجهود. حقيقي ان انت عملت مجهود كبير قوي في التصميم ده، ودي حاجه حلوه قوي قوي بجد. يعني خلينا بس بشكل سريع كده نشوف ايه اللي ممكن يحسن من التصميم ده، وايه اكتر حاجه انا لاحظتها في التصميم ده. واول حاجه ان احنا طالبين في البريف يا عبد الوهاب فكره ان انت تستخدم الوان البراند. طب الوان البراند دي اللي هي ايه؟ اللي هي اللون الاخضر. فانت رحت للتون اللي هو يعني انت اوريدي حاولت تروح تجيب من الاناناس اللي موجود دوت، او يعني الفاكهه اللي موجوده ديت، بس احنا قلنا روح لالوان البراند. انت هنا مش بتعمل للمنتج بالطعم ده بس، انت فاهمني، احنا قلنا للبراند بشكل عام. فدي اول مشكله قابلتني، وهي اللون ده لو كان اخضر التصميم ده كان هيبقى في حته تانية خالص حرفيا. دي اول نقطه. برضو فكره ان انت ضفت هنا السوشيال ميديا، هي ما كانتش مطلوبه وشكلها مش وحش او يعني مش مؤذي للعين، بس انا ما كنتش حاببها بصراحه، يعني ما كانش ليها لازمه وجودها قوي. فكره الشيب اللي ماشي هنا ده برضو لذيذ نوعا ما، ان انت تدي لي الكيرف مع انت حاولت تنسقها مع بعض بشكل حلو وطلعت حلوه في الاخر، بس ما كانتش مطلوبه. فدي تجويده منك، شكلها برضو نوعا ما ايه لذيذ. طيب الاضاءات جايه منين؟ فانت اوريدي معتمد ان الاضاءات نازله من الجنب ده، اوريدي جايبها برضو من الباك جراوند بنفس الطريقه. فالشادوهات بقى، يعني احنا قلنا الاضاءات، تعال نخش على جزئيه الشادوهات. الجزء اللي احنا دايما بنتكلم عليه ان الشادو ملهوش لون اسود، الشادو بيكون درجه غامقه من الارضيه، بتكون ساتوريتد كمان درجه غامقه وفيها جزء كبير من الساتوريشن. ففكره ان انت عاملها لي اسود كده ده غلط بشكل كبير كمان. طب ايه الحل؟ المفروض الاضاءه نازله كده، فالمفروض الشادو يعني يكون واخد الجزء ده كده تمام. طيب في لايتس خفيفه هنا اوريدي مثلا نازله، هتنعمه مش هتشيله، فاهمني؟ يعني انت هنا يعتبر انت شلته خالص. فلا انا عايز الشادو يكون كده ويكون ناعم ويبقى لونه بني، ده لو على نفس الباك جراوند. الاخضر يبقى لونه زيتي، فاهم قصدي؟ دي نقطه مهمه جدا. برضو فكره ان الملامح اللي هنا دي كلها مختفيه، يعني بص شفت الجمال والدلال اللي حصل هنا. تعالى ناخد الكادر ده كده بالشكل اللي قدامك ده، تحس كده ان في حاجه جميله هنا. تعال نبص هنا هتلاقي فيه سواد، مفيش تفاصيل هي اللي بتدي طعم وبتدي شكل حلو قوي للتصميم بتاعك. فابعد عن الاسود، ما تخليش التصميم بتاعك فيه اسود اصلا، تمام؟
الاسود ده بس احنا ايه درجه اضاءه غامقه جدا، فاحنا لما حتى بنيجي نستخدم الاسود بنروح للجريهات الغامقه بس مش بنروح للاسود خالص. فدي نقطه لذيذه ومهمه جدا. تعال نبص على الدمج مع بعض كده، والله العظيم شكله لذيذ جدا بس بناء على مصدر الاضاءه اللي نازل من هنا. فانا عايزك برضو تديني ايه شويه شادوهات من هنا برضو، شادو في الجزئيه ديت كده كانت هتديني واقعيه بشكل ما، هتبقى حلوه قوي قوي قوي. برضو الجزء اللي طاير ده لو عطيت لي شويه شادوهات هنا كانها نازله من الاضاءه اللي نازله من هنا، كانت هتبقى في حته تانية خالص. انت اوريدي حتى عامل دوج والبيرن بشكل حلو قوي. بصوا عاجبني قوي فكره برضو الساتوريشن اللي موجوده على المنتج نفسه مع الميه اللي انت ضايفها او رذاذ الميه ده، شكله حلو قوي قوي قوي. بس ديت حسيتها ان هي منفصله تماما، يعني انت اصلا اوريدي حسسني ان هي طالعه من جوه هنا، فاللي هو يعني كملها مع بعضها، فاهم؟ خليها طالعه مع بعض، فاهم قصدي؟ ادمجها مع بعضها بما بقى تحتمل من معنى، سواء بقى كان اضاءه او انها تكون مدموجه كساتوريشن وكتشبع لون. تمام. فالجزئيه ديت برضو لو كنا رايحين للساتوريشن اللي هنا، او حتى يعني تكون اقل من سنه بسيطه خالص بس مش لدرجه انها تكون اقل جامد كده بالشكل اللي احنا شايفينه قدامنا. بص التصميم بجد ان توتال تحفه، بس التفاصيل البسيطه اللي انا قلت لك عليها، وهي فكره الشادوهات، فكره الدوج والبيرن، فكره الاسود، بجد هيفرق معاك بشكل كامل. بلس اللون بتاع الباك جراوند، انا بقول لك عدل اللون بتاع الباك جراوند، روح للون الاخضر بتاع البراند، حرفيا التصميم ده هيبقى في حته ثانيه. وبالتوفيق ليك يا صديقي في التحديات اللي جايه. والتصميم اللي بعد كده معانا من المبدع دايما كريم الشعراوي. وبجد يا كيمو حرفيا انت كل مره بتبهرني بتصميماتك، والله انا يعني بعد كده في الحلقات مش هقول لك بقى انت المبدع ومش عارف، انت خلاص انت معروف يا صديقي معانا في التحديات القويه بتاعتك. وعلى فكره التصميم بتاعك التاني برضو كان جميل جدا، ويمكن حسيت بس ده يعني في فكره جامده قوي قوي قوي، فكره المنظور الهرمي. يمكن اول حد يشارك معانا بالمنظور الهرمي، بس هو محتاج يتظبط اكيد. يعني فكره ان انا عارف ان انت ممكن ما تكونش قصده قوي، بس يعني هو رايح للمنظور الهرمي. فكره المثلث اللي انت اوريدي اصلا محققه لي من خلال المنتج ومن خلال اللوجو اللي انت حاطه في الباك جراوند. فبجد بجد التصميم راح في حته تانية قوي، وبجد بجد التصميم عاش يعني فوق ليفل الوحش بشويه. خليني بس اعاتب عليك في جزئيه الزحمه، انت مكتل الدنيا تحت. بص كده التفاصيل اللي تحت، يعني تعالى نقسم التصميم مثلا بالنص كده، الجزء اللي تحت ده مليان كتله تقيله قوي، الجزء اللي فوق تحسه ضايع او خفيف جدا ما فيهوش تفاصيل كتير. فالتصميم كله متكتل على ايه؟ على الجزء اللي تحت اللي هو قدامنا هنا بالظبط. فاحنا محتاجين نخف الدنيا ديت. انت محقق اوريدي الدبس ده، فكان ممكن مثلا تحققه لي من هنا مثلا على سبيل المثال، في نفس الوقت تشتغل على المنظور الهرمي زي ما قلنا، فكان هيروح معاك لحته تانية خالص، فاهمني؟ برضو جزئيه الميل بتاعت التكست، انت يعني عامل التكست بشكل حلو، الفونت اخترته بشكل جميل، بس حسيت برضو ان انت الحته دي فاضيه والحته دي فاضيه، والتصميم اوريدي هنا مليان وهنا مليان جدا، وهنا في تفاصيل اوفر قوي وبلور وموشن، هو تفاصيل جامده بس متكتله، فاهمني؟ انت زانقهم كلهم في حته واحده، ودي المشكله اللي في التصميم بشكل رئيسي اصلا وبشكل واضح يعني. فجزئيه زي كده محتاجين ان احنا نخف شويه الزحمه اللي موجوده. كان ممكن يعني نروح اكتر ان انا مثلا استكفي بواحده من ديت وواحده من دي مثلا، ونوزعهم بشكل حلو مع الكنزيتين، كان هيطلعوا لي بشكل حلو جدا. برضو فكره اللسعه دي انا كلمتك فيها كيمو في التحدي اللي فات، بس يمكن انت شاركت في التحدي ده قبل ما تشوف الفيديو، فوارد يعني قد يكون كده. يعني فكره اللسعه عندك، فكره الابيض والاسود، يعني انت هنا رحت الابيض اللي هو وصل الابيض اللي مفيش خلاص اصلا داتا كساتوريشن ولا كبرايتنس، هي كلها برايتنس 100% وخلاص. فكده انت رحت للسعه اللي موجوده في الاضاءه. التصميم اللي قبل كده راح للاسود الدارك اللي هو خلاص مفيش برضو داتا فيه. فاحنا عايزين نبعد عن الابيض والاسود يا شباب، العب في الهايلايتس والميد تونز والشادوز، عشان خاطر ده اللي هيظبط معاك اصلا فعليا. فجزئيه برضو الدبس اللي انت محققه لي، انت متفوق في الدبس، انا قلت لك كده في التحدي اللي فات. برضو فكره برضو الموشن اللي انت ضايفه، التكتشرز اللي انت حاططها على الباك جراوند، تفاصيل اللي هو رايقه بجد، والميه وهي مطرطشه وطالعه ما بين الحاجه كده وبعضها وطير، بجد بجد كاف عليك يا كيمو. زي ما قلت لك هو اكبر مشكله معانا هنا في توزيع الكتل في التصميم، فكره الفضيان اللي موجود هنا والهنا وتكتل العناصر هنا. كان ممكن تحقق المنظور الهرمي بشكل افضل من كده، وبجد انا منتظر منك التعديل. يعني لو تخش تتابع معايا برضو على سيرفر ديسكورد، والتوفيق ليك يا صديقي. والتصميم اللي بعد كده معانا من محمد بنز، وبجد يا محمد التصميم بتاعك كده يشد كده الوهله الاولى، شكله لذيذ قوي، التفاصيل والالوان والاضاءه بجد حاجه كده واو، وحاجه حبيتها قوي. خلينا نخش بشكل مباشر ايه اللي ممكن يحسن من التصميم اكتر. واول جزئيه انا لاحظتها اول ما شفت التصميم، وهو ان انت مطيت المنتج، يعني مش مطيته اللي هو لبره،
ضغطته، خلينا نقول ضغطت المنتج، فضيعت منه تفاصيل يمكن من محليه اكتر، يعني فاهمني؟ فكره ان انت ضغطت المنتج لتحت كده، خليت ده لتحت كده لفوق، اللي هو ضغطته لفوق، فما كانش احسن حاجه. كنت عايز المنتج، ما ينفعش تلعب في المنتج اصلا، المفروض المنتج يتحط بنفس حجمه الطبيعي وشكله العادي. تمام، نخش بقى على الاقتراحات وعلى الحاجات اللي ممكن تطور اكتر من التصميم. فالاضاءه اوريدي نازله عندي من هنا اهوت، انت معتمد الاضاءه هنا. ازاي بقى الشادو؟ يعني الاضاءه نازله هنا تمام خلاص اوريدي، فالشادو بتاعي المفروض ينزل هنا في الجزئيه دي كده. انت ليه رميت الشادو في الاول؟ تعالى نرجع بس هنا كده. ليه رميت الشادو هنا عندي في الاول وهو المفروض يكون نازل هنا في الجزئيه اللي قدام دي اول نقطه نخلي بالنا منها. تاني نقطه وهي ان العناصر متنطوره بشكل مش مترتب، وانا المفروض ارتبها. ازاي بقى؟ ان انت ترتبها تخليها تشاور على المنتج، بمعنى اصح انها تكون ماشيه مثلا في سيكونس كده، مثلا حوالين المنتج نفسه في دايره، مثلا في حلقه مثلا، دي برضو نفس النظام في حلقه تانية، تحسسني ان هم ايه بالموشن بقى، بلور بتوزيعتهم بحجمهم بنسبهم مع بعض باماكنهم، يدوني ان هم بيشاوروا لي على المنتج، ان انا عينيا تروح على المنتج، وان دول هم اللي بيقولوا لي ده المنتج بتاعنا، ده اللي احنا جواه. انت فاهمني؟ دي النقطه اللي انا بتكلم معاك فيها، فكره ان انت توزعهم بحيث ان هم يشاوروا، لكن هم كده متنطورين بشكل عشوائي. برضو الساتوريشن هنا وهنا يعني متناسبه شويه، هنا عاليه جدا، بص كده محمره واوفر كده، بالنسبه لانها هناك اصلا هنا اصفر، وهنا يعني اصفر مايل للاورنج، هنا احمر. انت بعدت قوي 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 في حته ايه، في حته الساتوريشن. النقطه كمان وخلينا نقوله هي النقطه الاخيره، هي التايبوجرافي. دلوقتي انت عملته بشكل لذيذ وحلو جدا، والالوان لذيذه وحلوه جدا. خلينا ادي لك اقتراح، ان احنا دلوقتي اوريدي حاطين اللوجو في المكان ده، خلينا نحطه تكست في المكان ده ونخلوها على سطرين، فيبقى مثلا طبيعي كده في مكان عادي ومنعش تحتيها، واوريدي الاثنين اصلا يعني خلينا نشيله كده، الاثنين يكونوا ايه، الجزء ده كده هنا طبيعي ومنعش، مع الشغل اللي انت عامله تحته والتفاصيل اللي انت عاملها، هيدي لك شكل تاني خالص. واخر اقتراح وهقول لك عليه، وهو انك تعمل بيرن للحاجات اللي طايره، يعني ما تسيبهاش زي ما هي وتعمل لها موشن بلور وخلاص، لا، ابدا غمق مثلا من هنا شويه، غمق من هنا، ادي لها هايلايتس من هنا، بما ان الاضاءه اوريدي نازله من الجنب ده. نفس النظام، ادي شويه بيرن من هنا كده، ادي بيرن، هتدي لك تفاصيل وهتدي لك شكل احلى بكتير قوي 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 اللي انت واصل له. بس اوريدي اصلا الشكل اللي انت واصل له جامد جدا جدا جدا، وتسلم ايدك يا محمد. والتصميم اللي بعد كده معانا من آية عصام الدين، وبجد انا مبسوط قوي ان في بنت قدرت تشارك في وسط 75 ديزاينر. يعني اوريدي 75 ديزاينر دول فيهم حوالي 70 ديزاينر ولد و5 بنات، فاللي هو فكره ان انت عرفتي تتفوقي وتطلعي من التوب 9، فلا ده انت في حته تانية جدا بجد، كفو عليكي بجد يا آية. وخلينا نبص بشكل سريع كده او بشكل دايركت على التصميم بتاعك. بجد التصميم شكله رايق جدا، الالوان، فكره ان هو على البحر مثلا، واقف على البحر كده والدنيا بقى حر وشمس وكده، اللي هو هيستمتع وهينتعش بمشروبنا اللي هو مشروب V7. بجد بجد كفو عليكي، الفكره والمكان والتوظيف شكله حلو جدا. خلينا بشكل دايركت نشوف ايه اللي ممكن يحسن التصميم اكتر واكتر. واول حاجه وهي يعني انت حطيتي شادوز اوريدي، كأن مثلا ايه في شادوز نازله على الشيب، واصلا حاطه شيب، يعني كان ممكن نستغنى شويه عن الجزئيه ديت، ان احنا نحط بس اللوجو زي ما هو كده، او ممكن نستغنى عن اللوجو كمان، ودي حته كل الناس بتحبها. طب ليه نستغنى عن اللوجو؟ انت مش طالب مننا احنا اللوجو يكون باين برضو؟ ما هو اللوجو اوريدي باين في نص التصميم يا آية، فيعني قد نستغنى عن الجزء ده خالص، ممكن نشيل اللوجو عادي طالما اللوجو واضح قدامي زي ما انت عاملاه. لكن لو مثلا تصميم من المتقطعين، فاللي هو لا، اللوجو مش واضح بالنسبه لي كده، اللوجو متقطع، فاحنا محتاجين اللوجو الرسمي يكون محطوط كبادج كده موجود على التصميم بتاعي. نخش بشكل سريع برضو، انت اوريدي حاطه كمان دبس بالبلور، بصي كده التفاصيل، لا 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 جميله جميله بجد، بسم الله ما شاء الله عليك يا آية. تفريغك برضو للحاجه وشغلك حلو قوي، حبيته بجد. خلينا بشكل سريع نبص برضو على مصادر الاضاءه. فالمفروض في سوفت لايت نازل من المكان هنا اوريدي على الكنزايه، وانت اوريدي عامله هنا ريم لايت على الايد وعلى الكنزايه. بس يعني واضح اللي انا لاحظت ان انت نسيتي تعملي شادوز، يعني برضو اصل هي دي مثلا هنا المفروض يكون في يعني كونتاكت شادو كده في الجزئيه اللي موجوده هنا من الكنزايه، برضو نفس النظام هنا، وشويه شادوهات كده هنا، شويه بيرن هنا على المنتج نفسه، جسميه اكتر من كده شويه. المفروض مفيش لايتس نازله من هنا، مفيش شمس تانية او مفيش مصدر تاني، فكان المفروض ديت يعني حتى لو هتفتحيها بس يعني ما تبقاش منوره قوي بالشكل اللي انت ضايفاه هنا. برضو هنا المفروض يكون في كونتاكت شادو يا آية، نحاول نركز في تفصيل زي كده، كونتاكت شادو من هنا وكونتاكت شادو من هنا، مع البرن اللطيف اللي هيبقى في المنتج من هنا، مع شويه هايلايتس. خلينا نعكس من هنا هايلايتس من هنا كده، هتدي لك تقسيمه كده للدنيا دي كلها، هتودي لك التصميم في حته تانية. برضو على الايد هنا
مع الكونتاكت شادو اللي نازل على الايد نفسه، محتاج ان انا نعمل شويه بيرن على الايد من هنا. البيرن يعني الايد منوره اوريدي، فده يعني معطيلي عدم واقعيه بمعنى اصح، او محسسني انها متركبه. فانا مش عايز اوصل ان انا احسس الشخص انها متركبه قوي. الجزئيه دي برضو مهمه. التايبوجرافي نوعا ما لذيذ جدا وحبيته، حلو قوي بجد، كفو عليكي. بس يعني اعتقد عندك احسن من كده شويه. هو لذيذ ويعني تحسيه كده ستايلش كده وبتاع، بس لا يعني يجي منه بفونت تاني مختلف، يجي منه بستايل تاني مختلف. وبرضو ممكن نزود شويه، يعني انت عامله هايلايتس خفيفه من هنا وريم لايت عالي. الريم لايت القوي ده بيجي من هايلايتس اصلا اوريدي، او لايتس او سورس لايت حاد. تمام، لايتس تكون حاده، فلو الشمس قويه تمام ممكن اصدقك، وكان هيفيدك اكتر لو خليتي الشمس تكون قويه. ليه بقى؟ لان طول ما الشمس قويه انا هبقى عايز اشرب حاجه تنعيشني، عشان الدنيا نار وبعرق وتعبان ومش طايق نفسي. فاللي هو انت كده حسستيني بالمشاعر دي كلها، فهتلاقيني وانا بشوف الصوره تعايشت في اللي انت، في الحاله اللي انت حطيتيها وفي الرساله اللي انت حطيتيها في التصميم بتاعك. فكنت محتاج لايتس فعلا تكون باينه من هنا، تكون لايتس حاده كده، وشويه ايه هايلايتس نازله بجريدينت كده من الجزئيه ديت، كانت هتفرق معاكي جدا جدا حقيقي بجد. وانتوا يعني التصميم بتاعك لذيذ وتسلم ايدك يا ايه. والتصميم اللي بعد كده معانا من مصطفى مهدي. وبجد مصطفى التصميم بتاعك كده يعني ساتوريتد والوان حلوه قوي. شكل البحر اللي انت حاطه هنا ده شكله جامد جدا. التفاصيل اللي انت ضايفها من هنا والتفاصيل اللي انت ضايفها من تحت برضه نفس النظام. التكست يعني هعاتب عليك فيه في سنه صغيره بس جامد. فكره ان المشروب نفسه نازل كده، الحاجه عايمه بجد شكلها تحفه، وفي تفاصيل والله حرفيا واو يا جدعان بجد. انتوا تشهدوا التحدي ده كان اصعب تحدي اتعمل لحد دلوقتي بسبب العدد المصممين وبسبب قوه المشاركه. يعني قوه المشاركه بجد. انا لسه قايل لكم في اول حلقه في عدد كبير قوي كان المفروض يطلع مركز اول، يعني في 16 تصميم مركز اول، فانا مختار منهم 9 واوريدي اصلا يعني بقيتهم اللي هم تقريبا 7 يعني يستاهلوا ياخدوا مركز والله. يعني مركز من الاول الثاني ثالث يعني. فلو عملنا اول مقرر احنا كده في مدرسه مش هتنفع. تمام، فبجد يعني بجد تسلم ايدك يا صديقي على التصميم الجامد ده. خليني بشكل سريع اقول لك على التفاصيل اللي انا كنت عايز اكلمك فيها اول ما شفت التصميم ده. اول حاجه فكره اللوجو، لان ده كان ممكن يكون سبب في استبعادك للحظه كده، بس يعني شفعت لك حاجات كتير تانية. فيعني فكره اللوجو هنا انت محتاج ان انت تخليه اللوجو باين، ما تلعبش في شكله، ما تلعبش في اي حاجه غير ان هو يكون واضح قدامي بشكل كبير. ما تدلوش بقى ان هو مثلا بلند اف، ما تدلوش اي حاجه، ما تدمجهوش، حط لي اللوجو زي ما هو كده كبادج. تمام، دي اول بوينت عندنا. برضو فكره طبيعي ومنعش هنا يعني هي لذيذه وحلو ان انت عاملها بالشكل الجامد ده كانها مطبوعه على الرمله واخده التكتشرز بتاعت الرمله وكل حاجه، بس يعني مش باينه. انت فاهم، يعني هي مرميه في الجنب نوت ان فوكس، فاهمني؟ محتاج ان انا اشوفها برضو. طبعا النسب اللي انت عاملها انا لاحظت فكره ان انت عايز تبين ان ده بحر كبير وان المنتج نفسه معانا كبير، والحاجات دي صغيره جدا على الشط بقى خالص. يعني دي امواج الشط، يعني لو في طفل هيبقى في الحته دي كده وحجمه صغير خالص كده. تخيلت الموقف اللي انت عايز تحطني فيه، فاللي هو ما عنديش مشكله تمام، بس لو كانت كبرت شويه ما كانتش هتضر في حاجه بصراحه يعني، لان انت عندك مساحات فاضيه حوالين التصميم كتير كان ممكن تستغلها. جزئيه برضو ان الشادو لونه مش اسود. انت لو انت اسود وخففت الاوباستي فخدت جزء من الازرق، بس اوريدي دي ساتوريتد. الشادوز بتكون ساتوريتد والله يا جماعه، النقطه ديت مهمه. الشادو بيكون فيه ساتوريشن. تمام، ففكره ان انت حطيته من غير ساتوريشن، جرب كده خد اللون الفاتح من الميه زي هنا مثلا كده في الجزئيه دي، ولون الشادو بيها واديله مالتي بلاي وشوف اللون اللي هيطلع معاك. هتقول لي والله يا عاش انا ازاي ما كنتش بعملها كده من اول او من زمان كمان. دي نقطة يعني مهمة جدا. برضه عجبني قوي التفاصيل اللي انت عاملها، كأن اصلا انها نازلة وفي طرطشة حاصلة حواليها، والمية كمان بتلف، اللي هو اصلا بتاعها داخلة جوه المية. في قصة بتحصل كده قدام عيني، يعني جميلة جدا جدا جدا. مصدر الاضاءة مش واضح عندي صراحة. انت عامل دروب شادو للحاجة، يعني انا ملاحظ هنا برضه في دروب شادو تقريبا. فلو قلنا ان مصدر الاضاءة بناء على الشمسية دي جاي من الجنب ده، يعني بناء على الشمسيه دي هو جاي من الجنب ده. خلينا نكبر البرش شويه ونخليها سودة. جاي من الجنب ده كده مثلا، فانا محتاج الشادوز تبان اكتر في الحته دي كده زي ما انت عاملها مثلا هنا. يعني انت اوريدي عاملها هنا نوعا ما ايه لذيذه. كنت محتاج بس شويه بيرن كده على الحاجه. نفس النظام دي هتيجي رميالي شادو، كاست شادو هنا كده بالشكل الجامد ده كده، بالمنظر ده كده. تمام، مع شويه بيرن بقى كده ايه في الحته دي كده
دلع المنتج يا جدعان، دلع المنتج. يعني انت مدلع التصميم كله مش عارف تدلع المنتج، عيب. انت دلع المنتج كده شويه روتاتش كده وبتاع. هو اوريدي ان فوكس وشكله لذيذ والله، يعني انا عجبني قوي المنتج. التفاصيل اللي انت ضايفها جميله بجد، جميله. قصه بجد اللي انت عاملها دي جميله قوي، حبيتها. بس مش هقول لك اكتر من كده، بس ممكن تغمق سنه اللي هي ايه يعني 5%، تعمل جريدينت كده اغمى شويه من لون الارضيه، اللون الرمله، تمام، وتدي لها بلند مود كانك بتعمل شادو بالظبط، وخليها مثلا 5% فل. شوف النتيجه دي برضه هتدي لك الجريدينت بتاعت الاضاءه نفسها، تحس فعلا ان في اضاءه. ولو عطيت كمان يعني شويه افكتات بتاعت لايتس نازله من هنا، تبقى في حته تانية خالص حرفيا. وبجد تسلم ايدك يا صديقي على التصميم الرائع ده، وبالتوفيق ليك في التحديات اللي جايه. والتصميم اللي بعد كده معانا من جمال محمد، وبصراحه يا جمال التصميم ده دخل قلبي. طب ليه؟ تعالى احكي لكم قصه التصميم ده. بجد انا لما اتفرجت عليه كده، تعالى نبص كده على التصميم من هنا. بص الريتاتش اللي معمول على المنتج، جامد حقيقي بجد، جامد بجد. بص كده الكونتراست، وتعالى نبص على الكونتراست مع الباك جراوند، ده قصه لوحده كتحليل فنيات يعني. بجد قصه يعني. فكره ان المنتج نفسه كده تحس ان هو اغمى شويه من الباك جراوند، حقق لك الكونتراست بالاضاءه، حقق لك الكونتراست بالكلر عن طريق الساتوريشن. لو لاحظت مثلا المنتج ورا، تعال بص كده تلاقي ده ساتوريتد وده دي ساتوريتد، فتحس ان المنتج اوريدي بارز كده وفي تفاصيل تشدك ناحيته. فكره التطاير بتاعها برضو، الاناناس اللي هنا واللي هنا هكلمك على اقتراح فيهم برضو لذيذ قوي. فكره الميه، بص هو تصميم تحفه. تعالى بقى ندي لك الحاجات اللي ممكن تحسن اكتر من التصميم ده. واول نقطه وهي انا كنت احبذ ان الاناناس دي تكون موجوده هنا، تمام. كانت هتدي لك ايه، عارف انت يعني المنتج طبعا هيخش شمال شويه صغيرين، والتكست او التايبو اللي انت عامله هيخش شمال شويه صغيرين. وكنت اقترح كمان ليك حاجه للتايبو هنيجي لها كمان شويه. فكره ان انت تخلي لي كده ايه اناناسه هنا كده، واناناسه ايه ماشيه جنبها هنا، ومع ايه مع المنتج نفسه هو واقف ما بينهم. بجد جامد حرفيا جامد. كان هيبقى في حته تانية خالص. جزئيه تكست وجزئيه الباك جراوند. جزئيه تكست الفونت نفسه كان اعتقد فيه احسن من كده، بس انت عامله بشكل حلو والله، بجد تحفه جدا. اقترح عليك بس ان انت تحافظ على مساحات الامان، لان اوريدي مساحات الامان انت واكل شويه ايه من حرف الطاء، وفكره ان انت اصلا هتشيل دي تنزلها لتحت، فهتدخل ده لتحت كده، يعني تنزل بيه سنه لتحت وتخش بيه سنتين شمال، هيفرق معاك في المساحات وكده. جزئيه تانية وهي الباك جراوند، وهي سوليد كده ما حسيتش فيها حركات، فاهمني. لو تخيل كده معايا، لو انت حددت مصدر اضاءه جاي من ورا، من هنا كده مثلا الجزئيه ديت كده، او الجزئيه اللي هي ورا المنتج نفسه، او من الجنب فوق، بجد التصميم هيبقى في حته تانية خالص مع شويه تكتشرز كده. شوف التصميم الاولاني كان في التحدي ده حرفيا كان هيتحول معاك لحاجه واو قوي بجد. فقلت لك على فكره التكست وفكره الباك جراوند. بس ان توتال برضو يعني فكره ايه الشادوز هنا، يعني اعتقد كانت ممكن تكون، بص هو المفروض ده لازق في المنتج، تمام. فالشادوز بتاعته المفروض تكون اقرب للحدايه شويه، حتى لو الاضاءات ناعمه فهو مش هيبقى حاد، بس هيبقى ايه واضح. الحدود بتاعه الشادو نفسها تكون واضحه شويه كانها كونتاكت شادو، تمام. فالجزئيه دي برضو تكون مهمه، ومش لازم تكون تقيله قوي، يعني ممكن تخففها كان في توزيع اضاءه او الاضاءات ناعمه مثلا وكده، فخففها وخليها ناعمه سنه صغيره، بس تكون واضحه كتحديد على المنتج نفسه اللي هو فيه 7. كان هيفرق معاك جدا برضو صديقي. بجد التصميم تحفه وفي حته تانية جدا، والتوفيق ليك يا صديقي في التحديات اللي جايه. ونيجي للتصميم اللي بعد كده معانا من عبد الحكيم برار. وبجد يا عبد الحكيم كل مره بتفاجئنا بحاجه جامده جدا. بص التفاصيل يا جدعان، تعالوا اتفرج على التفاصيل اللي موجوده، وبص على وقفه الكنزيه عليها، يا لهوي يا جدعان، مع التطاير اللي حاصل مع السماء ولونها مع الكونتراست اللي عامله. بجد لا كفو جدا عبد الحكيم. التصميم بتاعك جميل بطريقه يعني روعه. لو هعاتب عليك في جزئيه الاضاءات والشادوهات، ودي نقطه يعني المفروض ما تقعش فيها خالص. دلوقتي انت اوريدي محدد لي، يعني هناخد من تحديد الشادو اللي انت عاملها ان الاضاءه جايه من الجنب، وانا اوريدي شايف ان الاضاءه مش جايه من الحته دي، الاضاءه جايه من الجنب اللي هو من بره الكادر اصلا اوريدي. لذلك الاضاءات لما تيجي او الشادوهات لما تيجي تنزل ككاست هتنزل كده، تمام. دي اول نقطه. ما فهمتش ازاي بقى الاضاءات جايه من هنا وفي اصلا اضاءات على المنتج في الجزء ده، يعني الجزء ده ازاي فيه اضاءات؟ المفروض ده شادو مش اضاءه، لان ما فيش اصلا اضاءه جايه من هنا الا لو في شمس تانية، وحتى لو في اضاءه كنت هتنور لي بقى الجزء ده من الحاجات المتطايره، فانت ما عملتش ده.
فدي غلطه باينه جدا جدا جدا، فكره ان انت نورت لي الجزء ده بشكل كبير. برضو الكونتراست عالي جدا في الازازه، كان ممكن يكون سوفت او هادي شويه اكتر من كده. لو انت معلي الكونتراست حاول تخففه سنه صغيره، مش لازم تخففه خالص يعني، مش عايزها تكون ممسوحه، بس خففه شويه صغيرين مع تحويل ده لبيرن. تمام، مع تظبيط الشادوز اللي نازله اوريدي على المنتج. انت اوريدي عامل الشادو بني، انا ملاحظ الجزئيه دي ودي حلوه برضو يعني عجبتني، بس مش بني على المنتج. انا قلت لك انت بتغمق السطح، فانت بتاخد اللون بتاع السطح اللي هو ده مثلا وتعمل له مالتي بلاي وتبدا تغمقه في الجزء ده بالمالتي بلاي، لكن ما تلونيش الازازه بالبني، لان الازازه نفسها او الكنزايه سوري نفسها لونها مش بني. تمام، ديت نقطه مهمه. فكره ان انت برضو تديني شويه تيكتشرز اللي هي مش تيكتشرز، هي اللايتس اللي هي الايفكت بتاع اللايت نفسه اللي نازل من الجنب ده ومن ورا المنتج، هيدي لك ايبك افكت كده بشكل حلو قوي. الفي 7 اوريدي باينه، لو كنا كبرنا شويه المنتج كنا ممكن نستغنى عن ده، وساعتها كنت هتحقق لي السيمتريكال بالانس بشكل ما، ان انت تكبر لي ديت سنه كمان صغيره كده في الحته ديت، كانت هتروح معاك لحته تانية. وبجد عبد الحكيم التصميم واو، وتسلم ايدك يا صديقي. والتصميم الجميل اللي قدامنا ده من ماجد حسين، ويعني ماجد معودنا دايما على العظمه والجمال والدلال، بس انا النهارده انا احييك يا ماجد على المجازفه. انا عارف ان انت عملت ايه بالظبط كاقتراح، انا كنت قلت لك عليه وفعلا خدت المجازفه ان انت تشارك باقتراح يعني انا كنت قايل لك عليه وانت يمكن لسه ما تمكنتش منه، بس كويس ان انت خدت الخطوه. في ناس تانية بتخاف اللي هو لا انا متعود على الستايل ده انا هعمله كده. تمام، فكره انك تعمل تو سورس لايتس، واحد اساسي واحد ثانوي، فبجد بجد كفو عليك يا ماجد. خلينا نشوف ايه اللي ممكن يحسن التصميم الجميل ده اكتر واكتر، وخلينا نعاتب عليك في اول حاجه وهي الالوان. انا اتفقت معاك في البريف ان احنا عايزين الوان المنتج نفسه اللي هو في 7 او الشركه نفسها اللي هو اللون الاخضر. تمام، والناس راحت اوريدي للاصفر معاها اللي هي يعني تمام كطعم وبتاع، لكن انا كنت عاوز الاخضر. لو ركزت في الاعلان بتاعت وي، الاعلان بتاع مثلا الشركات الكبيره، الاعلان بتاع فيروز، تلاقيه بيلون لك الباك جراوند، مش بيلونها بالمونتاج اكيد او بيعدل بس عليها بالمونتاج، بس بيجيب حاجات مثلا فيروز فاللي هو لونه اخضر زي في 7 مثلا، فيلون لك يحط لك مكتب لونه اخضر، يحط لك ترابيزه لونها اخضر، يحط لك مش عارف ايه، ويقعد يرسم لك بالحاجات اللي موجوده اوريدي، يرسم بالاضاءات ويرسم بكل حاجه في فيديو مش في صوره. فاحنا برضو في الصوره بنحاول نعمل حاجه زي كده. طب ازاي؟ ان مثلا الفوطه اللي انت حاطط عليها الحاجه دي تكون لونها اخضر، ان مثلا الباك جراوند ان انت تلونها باللون الاخضر يا ابو حميد، لا مش باللون الاخضر بس، لانها هتطلع بشكل غريب، مفيش بحر لونه اخضر اكيد، ده كده هتبقى رايح لحته بعيده قوي. رغم كده ممكن اقول لك باللون الاخضر. طب ازاي؟ بالجريدينت ماب، ان انت تدمج مثلا ما بين اللون الفضي اللي موجود هنا مع اللون الاخضر، فالرمله مثلا تكون لونها فضي والبحر نفسه لونه اخضر، ويبدا يحصل، ومثلا تخلي الميد تونز بتاعتك اللون الاصفر اللي هو ايه دي ساتوريتد، اسحب الساتوريشن منه، تبدا ترسم لي لوحه فنيه حرفيا في التصميم بتاعك. وانت قد الرسمه دي يا ماجد، عشان كده انا عارف بتكلم مين مع مين بالظبط، فانت قدها بجد يا ماجد. برضو جزئيه التكست او التايب اللي انت عامله حلو بطريقه اوفر بجد، بس ازرق، احنا قايلين اخضر، فهتلونه لي برضو باللون الاخضر. انت بترسم، بص عارف انت اعتبر نفسك فنان معاك قلم او فرشه، تمام، بس لو انت معاك جرافيك تابلت فانت معاك قلم وبتقعد تلون اللوحه بتاعتك. فانت لون لي التصميم بتاعك مرحله اخيره، يعني خلص الكومبوزيشن، خلص الاضاءات والشادوات، وبعد كده روح بقى لمرحله التلوين، ان انت تخلي التصميم نفسه لوحه فنيه. تمام، فجزئيه التلوين دي هتفرق معاك جدا. انا اوريدي ملاحظ ان انت معتمد على الاضاءه الاساسيه، اضاءه الشمس، وضايفه لي شكلها حلو قوي قوي بجد، وهي اوت فوكس كده وتفاصيل والدبس اللي انت محققه بجد. انت عملت مشهد رائع بجد حلو قوي. فكره برضو ان انت ضفت اضاءات جايه من الجنب اللي هنا ده اهوت اوريدي نازله على هنا، ونازله على المنتج من قدام، ونازله على الطاقيه من هنا. ده بقى اللي انا كنت بتكلم فيه، ان انت ما تاخدش مصدر اضاءه واحد، ممكن تضيف مصدر تاني، ممكن تضيف مصدر تالت، بس الفكره ان انت توازن ما بينهم وتعرف مين اقوى من التاني، ده ناعم ده حاد، وتبدا توزع على هذا الاساس، وتبدا تنعم الشادوهات، تخفف تتقل في حتت، وتظبط الكلام ده كله. اللي وقع مننا هنا ماجد وهو الشادوهات والاضاءات. ازاي بقى؟ المفروض ان في شمس اوريدي نازله من الجزء ده، فانت يعني كان ممكن تديني هايلايتس كده من حوالين المنتج زي ما هي مثلا هنا اوريدي تعتبر متوفره من البلور اللي حاصل في الباك جراوند. كمان برضو ممكن الهايلايتس خفيفه خالص هنا، خفيفه خالص، خفيفه اللي هي 10 مثلا اوباستي مثلا، فاهمني؟ نفس النظام هنا كده كانت هتديني بروز للتصميم. طب وبعدين
انا اوريدي في هايلايتس نازله من هنا، فانا المفروض محتاج ان انا نخلي فيه شادوز موجوده هنا. يعني بلون بالابيض خليها بالاسود، المفروض يكون في شادوز موجوده هنا وشادوز موجوده هنا. الحته دي ما فيهاش اضاءات كتير، شادوز مش اسود، شادوز زي ما قلنا درجه اغمق، فهتغمق لي او هتصفي لي الحاجات ديت شويه. برضو جزئيه ان هنا برضو المنتج ده او يعني الاناناسه دي المفروض تتغمق وتنطفي شويه بقى بيرن كده هنا. انا عارف هياخد منك مجهود، بس انت بتعمل عمل ابداعي. الديزاين ده ممكن يتحول لديزاين رسمي حرفيا بمنتهى البساطه ومنتهى السهوله. برضو هنا المفروض اللايتس مش واصله، المفروض في بقى بيرن، ابدا اشتغل على جزئيه البيرن. برضو نفس النظام من جوه هنا، المفروض تديني شويه بيرن كده، ما تخليهاش منوره قوي كده بالشكل اللي قدامنا، بس مش لدرجه ان انت تطفيها لي خالص، لان اوريدي السما بتنعم الاضاءه، السما بتعكس، السما عامله زي السوفت بوكس بالظبط. فمحتاجين برضو ان احنا نغمق شويتين بس كمان، كانك بتعمل بالليفلز كده وتغمق الميد تونز بس مش اكتر، فاهمني؟ فهتديني الكونترست اللي انا عايزه في الحته اللي موجوده هنا. بالنسبه لي المفروض في مصدر اضاءه زي ما قلنا نازل من هنا، في هنا الشادوز انت وزعت بناء على الشمس، بعد كده ضفت ده تقريبا من خلال الستوري بورد اللي انت مشيت بيها. فلا المفروض بناء مصدر اضاءه نازل من هنا، فالمفروض تخفف وتشيل جزء كبير من الاضاءات هنا، عشان بس ما نتوهكش معايا. انا قلت لك هنا في شادوهات، لا انا عايز هنا برضو اضاءات، فشادو هنا اضاءه في الجزء ده تمام، وتنعم من هنا وتقل من هنا، فانت هتمسح زي الجزء ده كده مثلا من التصميم من الشادو سوري، تبدا تشيلها او تخففها مش تمسحها. يعني هيتحول معاك التصميم ده في جزء تاني V7 ان فوكس، فاستغنى لي عن ده واطلع بالتايبو او شوف انت هتحطه ازاي. لكن بجد ان توتال التصميم بتاعك تحفه جدا يا ماجد، واحييك تحيه مني ليك على التصميم الجميل ده. ونختم بالتصميم الاخير معانا من احمد عادل. واحمد بصراحه التصميم بتاعك حلو، شدني، وانت شاركت، انا لاحظت ان انت عامل منه مقاس ستوري كمان وعامل تصميمات تانية، وده بصراحه اكتر واحد شدني، فكره ان انا قاعد مثلا على ترابيزه كده على البحر وبتمزج بالمشروب اللي هو V7 بتاعي، بجد حاجه كده ولا في الخيال. هحتاج منك كام حاجه كده بشكل سريع نتكلموا فيهم. واول حاجه مصدر اضاءتك جاي منين ورايح فين. فلو بصينا على الباك جراوند هنا هنلاقي ان الشادوات اوريدي بتتكاست مثلا في الجزء ده كده، فالاضاءه نازله من هنا على الارضيه او على، شفت انا حللت ازاي الباك جراوند، الاضاءه اوريدي نازله من الباك جراوند من الجزء اللي هو على الشمال، فده مصدر الاضاءه. المفروض بقى تديني مصدر اضاءه جاي من هنا، ابدا فتح الاضاءات في الخلفيه، ابدا اعمل بلور عشان يكون الفوكس نازل على العنصر بتاعك اللي على الترابيزه، بناء عليه هتبدا تديني شادوهات. يعني انا شايف كده دلوقتي، تعال نبص على الشادوهات اللي معموله هنا اصلا اوريدي، تلاقي في شادو مرمي هنا، طب والناحيه الثانيه شادو مرمي هنا، طب الاضاءه جايه منين؟ ما طالما الشادو مرمي هنا ومرمي من هنا ومرمي من هنا، يبقى الاضاءه جايه من هنا، اعتقد بالشكل ده كده تكون من هنا، وبرده مش باينه انها جايه من هنا، طبعا ده مش صح. فاحنا محتاجين نحدد مصدر اضاءه جاي منين، ونبدا بناء عليه ان احنا نوزع الشادوات بتاعتنا. نقطه مهمه برضو واتكلمنا كنبذه سريعه في الحلقه اللي فاتت عنها، فكره الفليرز اللي موجوده هنا او اللايتس، اللسعات اللي بتحصل على الازازه من الجنب ديت، ده وقت لما بيحصل اصلا السورس لايت اللي عندك هنا يكون اضاءه حاده. طب اضاءه حاده ديت لو شمس، فوقت الشروق وقت الغروب سوفت لايت اضاءه ناعمه، وقت الظهر اللي هو فوق الشمس بتبقى فوق خالص، ده اضاءه حاده. فانا عشان تعمل لي حاجه زي كده، فانا محتاج الشمس تكون مثلا من المكان ده والاضاءه متوزعه من المكان ده. طب مش موجوده، استغنى عنها خالص، استبدلها ان انت اصلا تلون انت وتعمل الاضاءه بتاعتك بالبرش مثلا كهايلايتس وريم لايت خفيف كده وناعم وسوفت وهادي، هيظبط معاك وهيودي لك التصميم بتاعك في حته تانية. جزئيه تانية وهي ان التكست الفونت بتاعك مش احسن حاجه، وبصراحه الشيبات برضو مش احسن حاجه، والكونتراست مش احسن حاجه، فهو التكست انا ما حبيتهوش صراحه. عندك احسن من كده بصراحه يا صديقي، بجد هتفرق معاك فكره ان انت تختار فونت احسن، فكره ان انت تحقق لي الكونتراست فيه عن طريق البلور وعن طريق الدبس زي ما الشباب كده محققينه. وشوف البنت اللي كانت معانا كانت محققه بشكل برضو نوعا ما لذيذ. زي ما قلنا بقى خلاص احنا تخطينا جزئيه الاضاءات والشادوهات. في ضمن الحته دي برضو فكره البرن، بما ان الاضاءه نازله من هنا، معلش الاضاءه نازله اوريدي من هنا كده، فالمفروض يكون في بيرن كده من هنا تديني كونترست في الازازه، هتتجسم معاك تحسها لفه فعلا معاك. مفيش الشادوهات لونها اسود، افتكر النقطه دي خلينا منتهيين منها، وان شاء الله في التوريالز اللي هننزلها هنشرح بقى فكره الشادوهات بشكل صح، فكك من جو الاكاديمي، احنا هنشرح بشكل عملي وهنشرح بشكل يعني مظبوط ما فيهوش اخطاء ان شاء الله على قدر الامكان، يعني على قدر الامكان، وربنا يوفقنا في اللي جاي. المهم لو لسه ما عملتش سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس على طول دلوقتي.
خلينا نرجع تاني للتصميم بشكل سريع. مساحات الامان يا صديقي، مساحات الامان هنا مفيش مساحات امان خالص. محتاج ان انت تطلع لي بالتفاصيل ديت، يا اما تشيلها خالص لانها اصلا مش مطلوبه ان انت تضيفها، ما فهمتهاش هي عباره عن ايه. طب انت عايز تضيفها ممكن بقى تبدا تشتغل على الرول اوف ثيردز مثلا. لو عملناها بالشكل ده، ثانيه واحده خليها، المهم نظبط الرول اوف ثيردز اللي هي 3 برضو لو عايزين التظبيطه بتاعتها. فالرول اوف ثيردز هيت خلينا نظبطها كده. الروز 3 صفار. المارجن انا بحب اخليها 50 على 1200. يعني اوريدي لو التصميم بتاعك شغال 1200 في 1200 فانا بحب اخليها 50 صراحه. فتبدا بقى يا اما تخلي لي المنتج نفسه في الجزئيه ديت من الرول اوف ثيردز وتبدا تحط لي الداتا والتكست بتاعك هنا، او مثلا التايبوجرافي يكون مثلا خلينا نلون لون كده ايه سريع. فانت عندك المنتج مثلا بشكل كروكي كده يبقى في الجزئيه ديت مع الترابيزه اهوت، التكست يكون هنا توزعه وحط الداتا اللي انت كنت حاططها ديت هنا. حرفيا بقى شوف الجمدان موديك فين وروح معاه، عشان حرفيا هيتقلب معاك التصميم 180 درجه لحته تانية خالص. فكره برضو ان انت تديني شويه بيرن هنا كده مع الاضاءه، تبدا تديني هايلايتس على الترابيزه، هيودي لك التصميم برضو ايه في حته تانية. وبالتوفيق ليك بجد بجد، تصميم لذيذ. ويعني احييك على الابداع واحييكم كلكم على الابداع. خلينا بقى نطلع على طول التصميمات اللي انتوا عاملينها بجد حاجه كده ولا في الخيال. يعني انا بقول لكم التصميمات اللي انا شفتها قدام عيني، في تصميمات كتير جدا تستحق تاخد مراكز، تصميمات من نفس المستوى، تصميمات يمكن كمان فيها افكار حلوه قوي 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 وتستحق تطلع. بس احنا مساحه الوقت، والله اعذروني يا جماعه، والله العظيم مساحه الوقت. لو انتوا عندكم فكره قولوا لي عليها، بس اهم حاجه ما نوصلش ان الحلقه تطول عن نص ساعه اللي احنا بناخدها كل مره، او يعني ساعات بتوصل لساعه الا ربع. فما تطولش لان اوريدي انتوا مش بتتفرجوا على المده دي كلها. فيعني خلينا واقعيين. لو انت محتاج نقد فعلا، ولو انت عايز تطور من نفسك، واوريدي كل اللي داخلين شويه تصميمات بيبقوا عايزين يطوروا من نفسهم، انا مستنيك في الديسكورد. ادخل معايا على الديسكورد هتلاقيني مستنيك. واوريدي الناس فعلا بقت متعوده بعد الحلقه ما بتتذاع، ازيك يا ابو حميد التصميم بتاعي ما طلعش للاسف، عرفني مشاكلي فين، وبدخل اجيب له التصميم من عندي انا، لان اوريدي التصميمات بتاعتكم كلها موجوده عندي على الكمبيوتر. بوريه له وبفتح شير سكرين وبقعد اشرح له المشاكل فين وازاي اتقيها في التحديات اللي بعد كده. وفي فعلا بجد ناس فعلا بدات تظهر معانا بنفس الطريقه ديت، ان هم بداوا ياخدوا بالهم من مشاكلهم وبداوا يعرفوا ينافسوا بشكل صح. فلو انت ما طلعتش معايا في الحلقه، تصميمك جميل يا صديقي، والله بقول لك في 60 تصميم يستحقوا يطلعوا. 60، انت متخيل الرقم؟ احنا اصلا لاول مره يشارك معانا 75 ديزاينر. الرقم ده جديد بالنسبه لنا، وان شاء الله يزيد معانا مع الوقت. بس يعني انا متقبل اقتراحاتكم جدا، ما تزعلش مني بجد لو تصميمك ما طلعش، والله العظيم بشيل مسؤوليه. انا قعدت يومين عشان اعرف اختار ال9 دول، قعدت اتامل فيهم واخش اجيب ناس واطلع ناس. بجد والله الموضوع بيكون صعب جدا وباخد وقتي فيه عشان ما اظلمش حد. فحقيقي لو تصميمك ما طلعش اعذرني، انا عملت اللي اقدر عليه ويمكن فوق اللي اقدر عليه بشويه. وخلينا نخش للفقره اللي كله بيستناها، مين اللي اخذ المركز الثلاثه. وخليني قبل ما اقول لك مين اللي اخذ المراكز الثلاثه، بصراحه يعني ال9 يستحقوا ياخدوا مركز اول، وفي 7 يستحقوا ياخدوا معاهم مركز اول. فيعني فكره ال3 اللي احنا هنعلنهم هنا هم بالتزكيه، يعني خلينا نقولوا ايه بالتزكيه. الناس بجد ابدعت، وناس بجد يعني عملت شغل او تفوقت في حاجات بسيطه، لكن اوريدي كلكم واللي ما طلعوش معانا متفوقين، وبسم الله ما شاء الله عليكم. يعني ربنا يوفقكم دايما ودايما. يفوز معانا بالمركز الثالث شخص اول مره يشارك معانا تقريبا، مش متاكد والله يا صديقي، يعني اعذرني لو انت مشارك معانا قبل كده بسبب العدد الكبير يعني. فشخص تقريبا اول مره يشارك معانا، ابدع بجد قوي في الكونترس وابدع في التصميم كفور جراوند، وعمل حاجه كده واو قوي قوي بجد حبيتها. يفوز معانا بالمركز الثالث جمال محمد. الف مليون مبروك يا جمال، بجد سعيد ان انت كنت معايا وسعيد بالتصميم بتاعك. حاجه كده يعني شدتني اصلا. عايز اقول لك ان انا وانا بلف اوريدي التصميم معلم جوايا كده، وكنت عايز ارجع له تاني كذا مره يعني. فبالتوفيق ليك يا صديقي في التحديات اللي جايه، مستني منك تطلع مركز اول ان شاء الله. ونيجي للمركز الثاني، واللي هو الشخص اللي بينافس على المركز الاول بس ما بيحصلش معاه نصيب قوي. زي ما احنا عارفين المركز الاول بيتفوق معاه او عليه بنسبه ولو بسيطه. يفوز معانا بالمركز الثاني شخص تهتم قوي بالتفاصيل الصغيره في التصميم، واوريدي عمل لنا حاجه كده كبيره ووقف عليها. ايوه المنتج بتاعنا. يفوز معانا بالمركز الثاني المبدع والمشارك المستمر معانا، والشخص اللي هو بينافس بجداره، والشخص اللي عايز ياخدها. ولو بص على رقبتي انا هاخد مركز اول بعد كده، يعني هاخد مركز اول. وبجد سعيد بمشاركاتك يا صديقي. ويفوز معانا بالمركز الثاني عبد الحكيم بريم. الف مليون مبروك عبد الحكيم، بجد التصميم بتاعك جميل جدا بدرجه لا تتخيلها. حبيت التفاصيل وتوزيعتك للعناصر والتايبوجرافي
واللي انت عملته ده كله اهتم بالتفاصيل الصغيره اللي اتكلمنا فيها، وهتتحول معاك لشكل تاني خالص. وربنا يوفقك في التحديات اللي جايه ان شاء الله يا صديقي. ونيجي للشخص اللي قفل التحدي النهارده وكسب معانا بالمركز الاول على 75 ديزاينر. انت عملت معجزه يا صديقي، وبجد تصميمك يستحق. يعني خلينا نقول تصميمك احنا يعني في حاجات عايزه تتظبط، بس يعني اوريدي في البدايه وفي النهايه انت تصميمك يستحق ياخد مركز اول. واحييك على الابداع اللي انت عملته ده، فبجد بجد كفو عليك يا صديقي على التصميم التحفه والجميل اللي انت عملته لي. تقطيعتك للفي 7 احسن واحد عملها. يمكن في ناس تانية قطعت برضو في 7، بس انت عملتها لي بشكل تحفه. بجد بجد انا حبيت التصميم بتاعك وعملته لي بشكل احييك عليه. يفوز معانا بالمركز الاول ولاول مره، سواء كان مشاركه ليه تقريبا وسواء كان في التحديات بشكل عام، يفوز معانا بالمركز الاول عبد الوهاب حسام. الف الف مليون مبروك يا عبد الوهاب. بجد التصميم بتاعك حلو قوي بدرجه يعني عدت التصورات. البوستر بتاعك او الديزاين اللي انت عملته ده يستحق يكون رسمي. فيعني شوف اللي انت عملته ده وحاول تنزله على البيانس، وحاول تنزله على الفيسبوك وتعمل لهم منشن وكده. ممكن ما تنساش لو نزلت الديزاين بتاعك على قهوه المصممين تعمل هاشتاج استشارة تصميمات. كبر الهاشتاج معانا اكتر واكتر، ومستنيكم يا شباب في استشارة تصميمات النهارده ان شاء الله. بعد الحلقه ديت مش عارف تقريبا يعني ممكن تراجع الجروب بتاع التليجرام او الديسكورد، هتلاقي اللينك تحت في الديسكربشن، او تخش تشوف البوست اللي نازل على هتلاقيه في الفيتشرد على قهوه المصممين. ان شاء الله هتابع معاكم ونشوف البيهانس بتاعكم ونشوف المشاكل اللي موجوده عند كل واحد من خلال الجروب. واوريدي هنطلع لايف في الجروب، واوريدي هنطلع لايف على اليوتيوب هنا. فيعني مش عايزك تروح في حته، شوف اللايف شغال ولا لسه او لسه هيبدا، وعايزك تكون معايا ان شاء الله عشان هتستفاد جدا. وشوف البلاي ليست بتاعت البيهانس عشان هتفرق معاك. ولو لسه اول مره تتفرج عليا انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس وادعمني بلايك وكومنت. اشوفك على خير الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.